الحمد لله يا ربي، تشوف terrain كيما هكا معالم اوروبية فيه. ان شاء الله ثاني يوجدوا les autres terrains، وان شاء الله يكونوا بزاف les terrains وين هكا يتحسن المردود تاع اللاعب المحلي ان شاء الله يا ربي، وان شاء الله يخرج يكون فال مليح علينا ان شاء الله. Ça fait plaisir، même ال rendement تاع les joueurs بزاف مليح الحمد لله يا ربي. تشوف rendement، تشوف التفاهم اللي راه بيناتهم، malgré ما يلعبوش في رحبه، في شغل la cohésion بيناتهم وكاع وما ما ماشي باينة بال rendement كاع هكا. ان شاء الله يجي من عندهم بزاف. هي ال début تاعها كانت شوية صعيبة par rapport la qualification، ما تكاليفيتش، mais دروك الحمد لله يا ربي وين بديت نلعب ولعبت واحد presque 15 ماتش ولا 14 ماتش الحمد لله يا ربي. العام الجاي ان شاء الله نبريباري نيشان ونعم في راسي نكون واجد بلي راني qualifié، ونبدا العام début saison ان شاء الله. لاعب نتبع فيه في شحال، ان شاء الله يحترف في اقرب وقت ان شاء الله. ان شاء الله نتمنى له التوفيق ان شاء الله. ان شاء الله يكمل يخدم ويفرح بو، يزيد يفرح الاسم اللي راه لابسه، يكبره، يزيد يكبره، وان شاء الله نتمنى لهم التوفيق كي بوعلام مصمودي كي بشير بلومي ان شاء الله.